السلام عليكم. فيديو النهارده مختلف شويه زي ما انتم شفتوا في العنوان تحت. هكلمكم عن مشترياتي من جوميا. انا جبت حاجات كتير جدا جدا، كلها في حدود 100 200 اقصى حاجه تقريبا مثلا 300. اسعار فعلا حلوه قوي. انا بصراحه في العادي تجربه الشراء اونلاين دي بالنسبه لي بخاف منها جدا، خصوصا في اللبس وفي الشوزات والكلام ده. بجيب عادي حاجات سكين كير، حاجات للبشره والشعر، بس دايما بخاف شويه من اللبس ان حاجه ما تطلعش مقاسي، تطلع الخامه وحشه. بس لما جم يكلموني عشان اجيب من عندهم الحاجات دي، الحاجات طبعا انا اللي مختارها، فانا قلت لا، هتبقى فرصه كويسه علشان نجرب ونشوف بنفسنا ونشوف الحاجات دي تستاهل فعلا ان احنا نجيبها، او يعني هل زي ما معروضه كده بتيجي. خصوصا كمان ان عندهم سياسه استرجاع، بتبقى انك تقدري ترجعي الحاجه اللي انت جبتيها يعني في خلال 14 يوم وتاخدي بدالها فلوس او فاوشر تجيبي بداله حاجات تانية لو الحاجه ما عجبتكيش او ما طلعتش زي ما فعلا مكتوب. علشان كده اخدت القرار وجبت من عندهم حاجات جات لي بسرعه جدا. يعني انا طلبت الاوردر تقريبا يوم الثلاث، وصلتني يعني بعد بيوم بالظبط يوم الخميس الصبح كان وصلني حوالي 9 ايتمز من الحاجات اللي انا طالباها. كان الجمعه اجازه، السبت جالي بقيت الحاجه، والحد كان فاضل حاجه واحده جت. هما بيحاولوا يبعتوا لك الحاجه باقصى سرعه، فونس ان الحاجه تتوفر بيروحوا باعتينها على طول. عشان كده هما بعتوا لي على كذا مرحله. وما تقلقوش بالنسبه لموضوع الدليفري او الفلوس يعني بتاعت التوصيل، انت بتدفعي مره واحده، حتى لو الحاجه وصلت كذا مره لا مش بتدفعيها كل مره يعني. فيلا بقى بسرعه مع بعض نشوف الحاجه اللي انا جبتها. انتوا مش متخيلين الحاجه انا متحمسه بيها كده بقالها شويه عندي، مش عارفه افتحها ولا اشوفها. بس هفتحها قدامكم دلوقتي ونتفاجئ بقى مع بعض ونشوف هل فعلا الحاجه زي ما موجوده على الويب سايت ولا لا، وهل تستاهل نشتري منها تاني، وهل هكرر التجربه دي تاني ولا لا. فيلا شوفوا معايا الفيديو. يلا بقى انا كنت بفتح بس الكيس الكبير ده، وهفتح معاكم الحاجه واحده واحده، وكل حاجه هجيبها او هعرضها لكم، هحط لكم صورتها هنا عشان تعرفوا اسمها وتعرفوا سعرها انا جبتها بكام، علشان مش كل الحاجات طبعا انا عارفه اسعارها او فاكره اسعارها. بصوا، اول حاجه هنشوفها مع بعض هو البلوفر ده. انا فاكره تقريبا البلوفر ده كان حدود 100 وشويه، كان سعر كده غريب جدا بصراحه. انا هحط لكم سعره هنا. لا هو مش بلوفر، انا مش فاكره والله، انا نسيت الحاجه. ثواني ثواني ثواني. والله انا مش فاكره. انا في حاجات كتيره اشتريتها فمش فاكره قوي. اوكي، ده بلوفر زي ما انتوا شايفينه كده. قماشته خفيفه شويه، خريفي. الكم بتاعه عامل كده نزل على واسع شويه. كان 100 وشويه، مش عارفه هو جاي معاه حاجه كده زي كوفيه او شيئا ما يعني سكارف. حلو، خامته لطيفه وخريفي ينفع وحلو جدا بالنسبه لسعره. خامته كويسه قوي ولونه حلو قوي كمان على الطبيعه. حاجه معانا برده لبس. انا كنت جايبه منها لونين برده يا جماعه، سعرها والله مش طبيعي. انا شفت الحاجات اسعارها كان في عروض حلوه قوي. بصوا انا لسه فاتحه قدامكم اهو. هحاول برده احط لكم الصوره بتاعته. ده كده بلوفر، انا قلت حاجات بقى عمل ينزل بيها الشغل وكده. حلو قوي، خامته جميله. بلوفر اسود، في استك هنا او الوسط، وكمان في زعبوط من ورا. عايزه اقول لكم والله فعلا ان خامته تقريبا مديه على قطن، في نفس الوقت تقيل شويه. حلو جدا جدا جدا. انا جايبه مقاس لارج، قلت اجيب حاجه كبيره شويه علشان نطمن في موضوع المقاس ده، بس اعتقد ان هو هيكون كويس في مقاسي. ولو في اي حاجه عامه في المقاسات هرجعها يعني مفيش مشكله. نظرا لسعره التحفه فانا جبت منه لونين. انا كنت جايبه الاسود طبعا عشان انا اغلب الحاجه بتاعتي دي بتبقى اسود. وجبت منه اللون ده كمان. والله اللون فعلا زي ما معروض، وده سعره تقريبا كان اقل من 100 كمان. فبرضه حاجه لقطه قوي، تقدري حاجات كده سبورتي، تقدري تنزلي بيها النادي، تنزلي بيها الشغل كده لو قريب من بيتك زي حالتي. فبرضو حلو قوي. هي يمكن الاضاءه عامله لونه شويه مخليها يعني شادد او فاقع، بس هو في لونه في الحقيقه فعلا حلو. وكان سعره اقل من 100 جنيه يا جماعه. والله مش مصدقه ان في لبس كده، والمفروض ان هما براندات. حاجه قدام من ارجو الحاجات دي يعني اغلبها اللي جبتها في منها براند وفي منها مش براندات، بس فعلا حاجه بالسعر ده من براند فتحفه جدا. بصوا كمان في تيشيرت، ده تقريبا التيشيرت انا كنت جايباه. كنت عايزه حاجه برضو كده بنص كم اسود البسها تحت الجواكت والحاجات دي، من ايجو برضو. وكبير، انا كنت خايفه يبقى صغير، لا كبير ومقاسه حلو وخامته كويسه، وكان برضو في حدود 60 جنيه.
كمان في ايه بعد كده؟ دي تقريبا البيجامه اللي كانت عجباني. كان في بيجامه شكلها حلو قوي، يا رب تطلع في الحقيقه فعلا زي الصور. دي تقريبا من اندورا، مش فاكره برضو. هسيب لكم كل حاجه ما تقلقوش. بصوا البيجامه، هي بيجامه بنص، الصيف داخل فجبت لي كده بيجامتين حلوين. بصوا شكلها حلوه قوي قوي قوي، والبنطلون بتاعها رائع. انا عاجبني جدا يا جماعه. بصوا الصيفي، بصوا طبعا معلش بتفرجكم على بيجامات، بس هي دي المشتريات والحاجات اللي عجباني. الخامه بتاعته حلوه قوي، وتقريبا كان برضو ب 200 جنيه. بصوا دي كمان تقريبا، انا عشان مكتوب عليها اندورا فانا عارفه ان هي دي البيجامه الثانيه، لان هما البراند دي كنت جايبه منها البيجامات. نشوفها مع بعض بالمره، بما اننا بقى جبنا سيره البيجامات ولبس الصيف. واو، بصوا الباكجينج، بصوا الشكل من بره عامل ازاي. اصلا انا متاكده ان هي هتبقى حلوه جدا. برضو كان سعرها، بصوا يا جماعه مكتوب عليها ايه سعرها كام؟ 499. ده سعرها الحقيقي، وده اللي تتباع بيه في المحل. على جوميا انا جايباها ب 200 وشويه، كانوا عاملين عليها سيل، ومش مثلا مش لحظه كده، لا ايام. فانتوا دايما استغلوا الفرص واللقطات اللي بيكون فيها. نزلوا الابلكيشن بتاع جوميا، هيبعت لكم كده على طول فون نوتيفيكيشنز لما يكون في خصومات على براند معين، او على ساعات، على بيجامات، على هكذا حسب اهتماماتكم. هو بيعرف ايه اللي انتم مهتمين بيه يبعت لكم على طول. متخيلين دي مكتوب عليها 500 جنيه، انا شارياها ب 200 وشويه. يعني انا هسيب لكم سعرها هنا. مصدقه والله انا جبتها بالسعر ده. والخامه يعني مش طبيعيه، حلوه جدا. بصوا اولا يعني طبعا التقفيل بيبان. بصوا البيجامه حلوه جدا، لونها على الحقيقه جميل قوي. انا بحاول اقرب لكم الخامه، والخامه يا جماعه والله العظيم تحفه. الخامه يعني جميله جدا. مش عارفه ازاي اصلا بالسعر ده انك تشتري حاجه في المحلات مش اونلاين بالسعر ده وبالخامه دي، ده مش موجود. والله انا بفتح حاجه قدامكم، انا مش بعمل لا دعايه ولا اي حاجه، بس انا بفتح حاجه قدامكم اهو، وشايفين الخامه عامله ازاي، والبنطلون بتاعها رمادي وسعرها عامل. نخلص الهدوم تقريبا دي دي امسو، ده من محل امسو. كنت جايبه بلوزه كده فورمال، كان عجباني قوي الشكل بتاعها. كان في لونين تحفه، بس انا كنت اجيب الاثنين، قلت اما اشوف واحده الاول عجبتني اجيب الثانيه. كنت جايباها اوف وايت. بص انا بفتحها قدامكم اما نشوف. واو، اتفرجوا البلوزه دي ثواني عدلتها ايه، لا مش عارفه، استنوا عدلتها ازاي. ده كده الوش، شايفين فيها كده زي كسر من هنا، ودي كده بتتربط من هنا فيونكه. حلوه جدا جدا للفورمال، والخامه بتاعتها حلوه قوي قوي قوي. وبرده سعرها مفيش حاجه فورمال بالسعر ده انا شفتها بصراحه. هسيب لكم برده سعرها هنا. دي من امسو، تقريبا ب 269. مش عارفه اذا كنت انا جايباها بالسعر ده ولا لا، بس انا هسيب لكم الاسعار هنا اللي كنت جايبه بيها. كده تقريبا خلصنا اللبس. نشوف الشوزات ونشوف باقي الحاجه. بصوا هو ده اكيد مش شوز، انا كنت طالبه حاجه واحده صغيره فهي اكيد دي. بس بصوا الباكجينج بتاعتها ازاي علشان يحافظوا على الحاجه. انا هوريكم انا كنت جايبه ايه. دي الحاجه الوحيده السكين كير اللي انا جبتها. هحاول كل حاجه فعلا. بصوا محافظين على التغليف، يعني طبعا اي شركه محترمه لازم تعمل التغليف ده، بس انا بوريكم برضو كل حاجه كانكم انتوا اللي شاريين. شوفوا يعني هيحصل ايه. طبعا ترقعوا بلالين للصبح. ما شاء الله. كيس جوه كيس جوه كيس، كمان. ايوه هذا الحاجه الوحيده السكين كير اللي جبتها ماسك لوريال. طبعا كان في ضجه عليه كتير الفتره اللي فاتت، بس انا كنت جربت اي حاجه منهم خالص، فاستغليت الفرصه ان سعره 160 او سعره في الصيدليات 200، فلقيته ب 160. قلت يعني ليه ما اجيبهوش، هجربه واشوفه هيعمل ايه بقى في موضوع البثور السوداء والمسام والكلام ده كله. لو عايزين بقى تعرفوا الريفيو بتاعي عنه، يعني اعملوا لي فولو على الانستجرام، هتشوفوني نفس الحاجات دي. هحاول اتصور وانا لابساها وانزلها لكم، وكمان هتشوفوا رايي. ندخل بقى على الشوزات. انا كنت طالبه 4 شوزات. كان في واحد هو اللي جاي لي لوحده، وانا كنت يعني عايزه اشوف شكله على الحقيقه بصراحه. الفضول اكلني وفتحته، لقيت ايه المقاس بتاعي. انا كنت طالبه 37، لقيت المقاس بتاع 37 ده القالب كبير، يعني مش 37 طبيعي زي اي حاجه.
فانا قلت ده هرجعه، ولسه يعني ما فكرتش اخد الخطوه او كده. لقيت الصبح النهارده الصبح لقيت حد بيكلمني بيطمن ان الاوردر وصل، يعني او جزء منه وصل، ويعني فعلا ما كانش يعرف اصلا ان انا يوتيوبر او الكلام ده كله. هو بيكلمني فهو اتفاجئ لما قلت له ان انا ما فتحتش حاجه لسه، وبس الكوتش اللي فتحته مش عاجبني وعايزه ارجعه. في ساعتها قال لي طب تمام ليه ومش ليه، واخد البيانات وعايزه استبدل، لما استبدله يعني اخد المقابل ايه والكلام ده كله. وبعديها بساعه واحده، المكالمه كانت حوالي الساعه 12، الساعه واحده بالظبط لقيت المندوب بيكلمني بيقول لي انا يعني حواليكي لو الاوردر جاهز اخده. وفعلا جه واخد مني الاوردر ورجعه. انا حبيت بس اقول لكم الحته دي، فعلا البوليسي بتاعت الاسترجاع بتاعتهم كويسه قوي. انا لسه ما جبتش حاجه قصاده يعني، بس هو كفايه ان هو جه اخده مني في يومها كده. نشوف بقى الكوتشيات اللي انا جبتها. برضه انا لسه العلب مقفوله اهي، لسه هفتحها قدامكم. ده اول كوتشي انا جبته. انا هسيب لكم برضه هو شكله حلو، شكله زي الصوره عادي، شكله لطيف. كان ده عامل 325 تقريبا. عايزه اوريه لكم من قريب من غير ما تكون الاضاءه ضاربه فيه. هو انا حاطه لكم صورته يعني، هو ايوه هو بامبا كده في حته لبني. ده اول واحد. تاني واحد ده كان بالنسبه لي سعره رهيب، فانا عايزه لسه افتحه واتخض خايفه الصراحه لان كان سعره 100 وشويه يعني، فانا متخيلش حاجه سعرها كده. هو ليه كبير؟ هو شكله كبير بس الخامه بتاعته حلوه زي الصوره فعلا بالظبط. بصوا انا عايزه اوريه لكم برضو، كنت عايزه حاجه كبير. بصوا ده ب100 وشويه، انتوا متخيلين ان في حاجه اصلا بالسعر ده؟ هو كعب والماتيريال بتاعته حلوه قوي قوي قوي، قريبه من الشمواه. هي مش شمواه بس قريبه من الشمواه، بس لونه جميل و37. انا اللي رجلي صغيره تقريبا يعني، بس هو 37. بعد كده هلبس الاطفال، بس هو شكله كبير سن عليا، ممكن انا ابقى اظبطه بقى. بس هو حلو قوي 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 بالنسبه للسعر ده، وفعلا زي الصوره بالملي رغم انه مش براند ولا اي حاجه خالص يعني. بقى اخر كوتشي انا كنت جايباه ده من اير ووك. بحاول ان انا افتحه. ده سنيكر يعني من اير ووك. هو يبقى انا قطعت العلبه ماشي. بصوا زي الصوره بالظبط، حقيقي زي الصوره بالظبط. والخامه بتاعته حلوه قوي. انا كنت جايبه سنيكر اسود، بصوا شكله عامل ازاي. هسيب لكم برضو، ده كان 200 وشويه، انا هسيب لكم كل حاجه هنا. بصوا انا بصراحه انا مش مصدقه ان انا اصلا عملت العمله دي وجبت الحاجات دي كلها اونلاين وطلعت حلوه. انا كده خلصت الحاجه. ده كان ناقص بس الكوتشي كده كنت طالباه وطلع زي ما قلت لكم المقاس مش مظبوط، وارجعه هاخد حاجه بداله، او رجعت اوريدي خدوه خلاص اساسا في يومها. بس انا فعلا مبسوطه جدا من التجربه. مش هتبقى اخر مره، هي اول مره اشتري لبس وشوز وحاجه كده اونلاين، بس مش في اخر مره. وانا ارشح لكم فعلا تجيبوا من جوميا وتنزلوا الابلكيشن، لان انا خلاص انا جايبه الحاجه وضامنه فلوسي، في اي وقت حاجه مش تعجبني هرجعها على طول واجيب بدلها. وخدمه العملاء بتاعتهم الاستاذ اللي كان بيكلمني الصبح ذوق جدا جدا، وبيقعدوا يبعتوا لي كل شويه مسج المندوب هيوصلك النهارده بحاجه كذا، هيتصل بيكي كذا ورقمه كذا، وكل شويه ايميلات ومسجات بكل التفصيل. طب الحاجه اتشحنت، الحاجه لسه هتوصل. فانا عجبتني التجربه جدا جدا وهجربها يعني، هكررها كتير ان شاء الله. حاول كده كل شهر اشتري شويه حاجات. بس خلاص خلصنا الفيديو. اشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله، ودمتم حلوين وفاهمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.